L'usine Olymel de Vallée-Jonction n'échappe pas à la pénurie de main-d'œuvre dans la grande région de Québec. À bout de ressources, les dirigeants de l'usine de transformation de porc ont réalisé des missions de recrutement à Madagascar et à l'île Maurice. 119 travailleurs y ont été embauchés. Ils arriveront à Vallée-Jonction à compter de la mi-mars. On a décidé d'aller là parce que c'est un réservoir de francophones. Et bien sûr, pour l'intégration de ces travailleurs, une fois qu'ils arrivent dans notre usine à Vallée-Jonction, s'ils sont francophones, on part déjà mieux. Ces nouveaux employés auront les mêmes conditions de travail que les 1300 autres travailleurs de l'usine. Bien que les nouvelles recrues disposent d'un permis de travail temporaire renouvelable annuellement, Olymel souhaite les aider à obtenir leur statut de résident permanent. Et on les appuie dans ces démarches parce qu'on veut et on voudra, pour ceux de Vallée-Jonction, les garder à notre emploi. Une quarantaine d'entre eux seront logés dans la municipalité de près de 2000 résidents. D'autres iront s'installer à Sainte-Marie. Le comité d'accueil et d'intégration des personnes immigrantes de Beauce-Nord a été mandaté pour sensibiliser la population locale à leur arrivée. Autant on veut que la population immigrante soit acceptée, autant aussi on veut que la population immigrante accepte et connaisse les valeurs d'ici. La municipalité de Vallée-Jonction a aussi offert sa pleine collaboration à Olymel pour s'assurer que l'intégration de ces travailleurs se passe bien. Le maire soutient que l'entreprise est très importante pour la vitalité économique de la région. Parce que si on veut qu'Olymel continue de grossir, puis continue d'investir à Vallée-Jonction, ben ça prend de la main-d'œuvre. Même l'épicerie du village participe à l'opération Séduction. Le propriétaire veut s'assurer de répondre aux besoins de sa future clientèle. Pour leur rendre ça le plus facile possible en service de livraison, repas, tout ce qu'ils peuvent avoir de besoin, on est là pour les aider puis essayer de les garder parmi nous le plus longtemps possible. Après l'arrivée des travailleurs étrangers, Olymel devra toujours combler 130 emplois. Ici, Marc-Antoine Lavoie, Radio-Canada, Vallée-Jonction. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، الاهل ديالكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد ان شاء الله مع واحد الشركة اللي تجيب ناس étrangers، يعني ناس اجانب من خارج كندا للعمل. خليكم معايا نشرح لكم طريقه التسجيل وشنو هما les admissions وشنو هما المهن اللي مطلوبه في هذه الشركة هذه. مرحبا بكم، ما تنساوش تابونا في القناة اللي يوصلكم دائما الجديد. مرحبا بكم. Donc كما قلت لكم الخوت، هاد الشركة هادي راه معروفة تجيب بزاف الناس عن طريق les programmes LMIA، والناس تجيب عن طريق يعني des travailleurs étrangers باش يخدموا هنايا معاهم. هاد الشركة دي معروفة، يعني la production ديال فهمتي ديال الدجاج، ديال la dinde، ديال بزاف د الحوايج، ديال فهمتي ديال الحيوانات كاع، تطيب la charcuterie وداكشي كما تيبان لكم هنايا في ال website ديالهم. Donc عندهم بزاف الناس، راه عندهم تقريبا شي 15000 employés، 15000 employés. Donc تيجيبوا الناس عن طريق كندا وخارج كندا حتى هي، اللي جاو عن طريق بعض الناس اللي عرفتهم شخصيا، دبروا على les contrats travail معاهم. حاولوا تصيفطوا ليهم، راه تقدر ان شاء الله يصيفطوا لكم. كنتي خدام في هذا ال domaine هذا، ماشي بالضرورة تكون مثلا خدام في la production، يعني تقدر تكون technicien في l'informatique، تقدر تكون مثلا produit alimentaire، تقدر تكون في produit فهمتي قريب في service de qualité، après-vente، service à clientèle، يعني تقدر في اي domaine تخدم معاهم. كما تبان لكم هنايا الشركة هذه راه معروفة في كيبيك، معروفة يعني عالميا، لان تديروا بزاف تاع les produits تاع de charcuterie، الدواجن، ديال اللحوم، الابقار. يعني حاولوا نوريكم كيفاش تقدروا تدخلوا ليها. Mais قبل ما تدخل وتصيفط ليها، حاول تدخل بعدا تقرا عليها. اول حاجة هو دخل وشوف شنو هي هاد الشركة هادي، اشنو اللي تدير، مثلا le site corporatif. Donc حاول تشوف اشنو هما les produits ديالهم باش ملي تهضر معاهم تكون على بال بانك راك déjà عندك معلومات عليهم. Donc تقدر تجي هنايا ودير voilà l'entreprise وتقرا qui sont nous مثلا l'historique، فهمتي هذا le siège social، هذا le directeur général ديالهم، la mission ديالهم. المهم en quelques chiffres كيما تيبان لكم هنايا، هاي export de تجيب هذاك الحيوان تقريبا 65 دولة، عندها 15000 employés. يعني شوف le chiffre d'affaires 4.5 milliards de chiffre d'affaires، يعني الدواجن، اللحوم الحمراء، يعني كاملة. شوف شحال من unité de centre de distribution، 35 unités de centre de distribution. يعني شركة راه ماشي صغيرة، كان مثلا نهضروا على 15000 employés، راه dépassات les chiffres les normes. Donc voilà، دخلوا قراو على هاد الشركة هادي. باش تاخذوا فكرة قبل ما تصيفطوا ال CV تاعك غير هكذاك تصيفطوا، حاول تقرا عليه كما قلت لكم. Donc ثاني مرحلة هي تصايب ال CV canadien. اذا كنتي اول مرة تشوف القناة ديالي، حاول دير واحد abonner باش ديما يوصلك الجديد، وتدخل وتشوف les vidéos اللي لحت déjà les contrats travail. راه هضرت على بزاف المواضيع، منهم هذا bien sûr اللي تا هو intéressant. منا حطيت واحد ال CV، كيفاش تصايب ال CV الطريقة الكنديه. Donc حاول تمشي تشوف les vidéos الاخرين، راه تلقى comment faire un CV canadien، وتدخل تستافد قبل ما تصيفط ال CV كندي ديالك. الا لقيتي مشكله، مرحبا بك في الانستغرام، راه تنحاول نشوف الدراري ال CV ديالهم. دير واحد الخطوة الاولى، شوف بعدا la vidéo، صايب ال CV تاعك format canadien، ومرحبا بك في الانستغرام. ديك الساعة راه نصحو انا وياك ونعطيك les commentaires. و même temps الانستغرام راه تنلوح في جميع les stories، يعني الحياة اليومية في كندا، شنو هما الايجابيات والسلبيات. تنحاول ندوي على بزاف الحوايج زوينة باش الناس قبل ما تجي عن طريق عقد عمل او عن طريق الهجرة الى كندا تكون على بال وعارفه شنو تتسناها في كندا، ماشي تكون يعني ما عارفه حتى شي حاجه. يعني تن partager داكشي اللي عشتو à travers 15 ans d'expérience في كندا، تنحاول ن partager معاهم داكشي اللي دوزتو، داكشي اللي عايش فيه انا دابا حاليا. المهم باش الناس تستافد، لان هادشي دابا ديال les réseaux sociaux تنحاولوا ن partager يو المعلومة مع الناس وكلشي تيستافد. على اي، donc مرحبا بكم في انستغرام اللي هو طريق النجاح كندا، مرحبا بكم. Donc من بعد نرجعوا كما قلت لكم كيفاش تصيفطوا ال formulaire ديالكم. Donc غتجيو هنايا لتحت كما تيبان لكم carrière et emploi. Voilà، غدير carrière et emploi، غتكتب مثلا، غتشوف مثلا، غتهبط هنايا تشوف كاع les chiffres اللي هضرنا عليهم قبيله، تشوفهم، غتمشي LinkedIn تاعهم. الا بغيتي دير recherche standard، راه تدير chercher هنايا، chercher تعطيك standard. Voilà، وتتقلب على، راه عندهم واحد l'application زعما très conviviale، مزيانه بزاف. حاولوا تدخلوا تشوفوا مثلا كاع، كما قلت لكم راه كاع المهن مطلوبه كما تيبان لكم، boucher هنايا كاين، journalier de production كاين، directeur de sécurité في Saint-Hyacinthe. يعني شوف les lieux راه différents، Saint-Hyacinthe كاع في كيبيك، Boucherville هادي راه حدايا Boucherville، donc مرحبا بكم الا جيتو ل Boucherville. Superviseur distribution، يعني conseiller ressources humaines، يعني ressources humaines، administration، بزاف بزاف الخدامين اللي موجودين. يعني شوف شحال تقريبا تاع les emplois اللي موجود، يعني راه وزيد وزيد، راه شي 4 pages plus. Voilà، donc شوف électromécanicien، acheteur. Donc حاول تشوف ال domaine ديالك، حاول تدخل مثلا mécanicien industriel مثلا ك exemple، غنشوف مثلا لي هادوك سميتهم اشنو طالبين، مثلا DEC اللي هو مثلا هو l'équivalent ديال واحد l'OFPPT، يعني diplôme technicien. الا عندك même la licence راه دايزا، يعني plus que DEC، يعني la licence في المغرب او الجزائر راه plus que DEC، الا عندك maîtrise راه plus que DEC. مثلا تنقول انا في mécanique، je pense pas الناس عندهم la licence في mécanique، mais تكون plus que un diplôme de collégial ولا un diplôme technique، يعني technicien في la mécanique، تكون في les centres professionnels بحال l'OFPPT. Donc راه مطلوبين هنايا هو هادي. Donc تكون عندك la soudure مثلا، يعني تكون انت تعرف فيها. Donc تشوف هاد شنو طالبين هنايا، مثلا français، voilà، تهضر بالفرنسيه والمسائل لي شنو le sommaire ديال des fonctions. Donc هاد les sommaires تقدر دير تلعب عليهم حتى في l'expérience de travail ديالك اللي كنتي déjà هضرتي عليها في ال CV تاعك. خصك تستعمل les mêmes mots اللي هنا مستعملين باش تربح plus de confiance. وهنايا بالنسبة voilà، يعني le salaire او le paiement تيبدا من 20 $ حتى ل 25 $، اللي مزيانه بالنسبة c'est la moyenne. Donc voilà، donc حاولوا تشوفوا، تدخلوا تشوفوا les tâches ديال chaque fonction باش تطلبوا زهركم يعيطوا لكم. من بعد كما تيبان لكم هنايا راه ساهله باش postuler، تدير postuler هنايا غيعطيك l'application. Voilà، غتصايب غدير un CV تاعك هنايا، مثلا غتصايب envoyer un fichier ودير ال CV تاعك format canadien ودير informations personnelles ديالك هنايا في informations. من بعد يقول لك soumettre، غدير soumettre، envoyer، صافي هذا ما كان. يعني c'est facile. من بعد c'est facile باش دير عاوتاني un autre poste. الا بان لك مثلا عندهم بزاف les types de postes، فداكشي علاش تقلب تدفع عليهم كاملين، تدفع شي ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة، ماشي مشكل. المهم تدفع وطلب زهرك، ان شاء الله يعيطوا لك، لان تيجيبوا الناس عندهم les autorisations باش يجيبوا الناس من خارج كندا. Donc هاد الشركة هادي Olymel، donc راه. راه معروفة وجابت الناس، يعني ما لقاوش عندهم خصاص في la soudure، راه جابوا الناس في la soudure، جابوا الناس في ميادين اخرى. Donc حاولوا تطلبوا زهركم وصيفطوا ليهم، وانت مع سيدي ربي ان شاء الله يوفقكم كاملين وتجيو لكندا عن طريق هاد الشركة هادي. الناس اللي تدير مثلا الشوافريه، راه déjà هضرت على واحد البرنامج ديال عقود العمل في Nouveau-Brunswick، راه كاين في les vidéos لتحت. Donc الناس اللي باقي ما شافوش يشوفوه، وكاين واحد اخر في امريكا. Donc راه كاين deux vidéos ولا ثلاثة اللي هضرت على الشوافريه. الناس اللي في ال domaine ديال الشوافريه خصهم يشوفوا هذوك الفيديوهات spécial وفي اقرب وقت، لان قريب الاجل يوفى. Donc voilà، إلا عجبكم la vidéo ومحتوى ديال القناه، حاولوا تبارطاجيو مع الناس اللي مهتمين بالهجرة الى كندا عن طريق عقود العمل او عن طريق الدراسة او الهجرة الى امريكا. راه تنبارطاجي بزاف المعلومات على امريكا حتى هي، بحكم انني عشت في امريكا واحد المده. Donc حاولوا تستافدوا من هاد la vidéo، من هاد الفرصة هذه اللي جاتكم، ما تضيعوهاش. نتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله. ما تبخلش عليا بواحد commentaire، واحد like الى عجبك الفيديو، هادشي اللي تيزيدني غير تيفرحني باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. نتمنى لكم حظ موفق والى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.